ندوزو دابا la sélection des éléments pour le béton. Alors كيفاش نختاروا les éléments ديال البيطون؟ غنبداو بالغرانولا. قالك هنايا être stable et durable et donc résister. يعني باش الغرانولا تكون stable et durable ها شنو خاصها تقاوم لينا؟ قالك donc résister à des cycles de mouillage et séchage. شنو هو لو cycle de mouillage et séchage؟ كيف ما كتعرفوا الغرانولا كنجيبوها من مقالع الحجاره. فاش تنجيبوها من مقلع الحجاره تيكونوا فيها دي زامبيورتي، تيكون فيها لارجيل، تكون فيها الوسخ، يعني كتكون موسخه. شنو كنديروا لها؟ كنغسلوها. يعني داك لو سيكل، يعني ان الغرانولا ديالنا كتكون سو لافاج وحتى كتنشف، كيتسمى لو سيكل دو موياج اي سيشاج. يعني هاد الغرانولا ديالنا ما خاصهاش تاثر بهاد لو سيكل ديال لو موياج اي سيشاج. داكوغ، هذه نقطه. يعني بصفه عامه يعني الغرانولا واخا يعني تكون سولو وتنشف ما خاصهاش تاثر. يعني هاد الغرانولا اللي غنستعملوها في البيطون ما خاصهاش تاثر بهاد لو سيكل دو موياج اي سيشاج. تاني حاجه ما خاصهاش تاثر بلو سيكل دو جيل اي دي جيل. لو جيل هو الثلج، دي جيل هو ملي تيتحيد الثلج. يعني لو كليما، يعني مثلا نخدموا البيطون ديالنا في واحد الكليما اللي غادي ينزل فيها الثلج، خاصنا نختاروا غرانولا يعني كتكون تقاوم داك لو سيكل ديال جيل اي دي جيل. يعني الفتره اللي كيكون فيها الثلج كتنخفض درجه الحراره ما كيبقاش الثلج، يعني الغرانولا ديالنا خاصها تبقى ريزيستانت، يعني ما يوقع ليها والو، تبقى durable et résistante. Aussi doit résister à des variations de température. يعني داك التغيرات في درجة الحرارة، الحال سخون الحال بارد ما خصهاش تأثر لنا الغرانولا ديالنا باش يبقى لنا عندنا واحد لو بيطون مزيان دور. رابع حاجة résister à l'abrasion. l'abrasion يا ليزور. شنو هو l'abrasion؟ يا لاكسيون، يعني تيكونوا لي فروتمون، يعني الاحتكاك. يعني الغرانولا ديالنا واخا تحتك مع شي حاجه، واخا يعني نطبقوا عليها واحد لا فورس يعني دو فروتمون، خاصها تبقى ريزيستانت. وخاصها اوسي يعني دوا ريزيستي aux actions chimiques. واخا نزيدوا عليها واحد لو برودوي شيميك خاصهاش تفاعل و يعني وخاصها تبقى تقاوم. واخا نزيدوا عليها يعني شي مكونات كيميائيه، يعني خاصها تبقى مقاومه باش يكون عندنا واحد لو béton stable et durable. Si on cherche bien sûr la stabilité du béton. تاني حاجه قالك donner un mélange compact, ce qui nécessite des grains de forme correcte, une bonne composition granulométrique, une teneur en éléments fins limitée. الغرانولا كتشكل لنا 80% يعني من المكونات ديال البيطون، يعني هي المكون المهيمن يعني في البيطون. الوغ يعني هاد الغرانولا خاصنا نختاروها بواحد لي فورم اللي يكونوا كوريكت تو دابور. وثاني حاجه خاص يكونوا عندنا كاع لي زيليمون، خاص يكونوا عندنا لي زيليمون باردون. طفى ليا لورديناتور. الوغ قلنا خاصها تكون ان بون كومبوزيسيون غرانيلوميتريك، خاص يكونوا عندنا لي زيليمون فان، وخاص يكون عندنا كاع لي ديمونسيون ديال الغرانولا، خاص يكون عندنا لي بتي لي غران و لي مويان، يعني كاع لي زيليمون خصهم يكونوا عندنا، يعني باش ما يكونش عندنا لو فيد، يعني بوغ افوار لو سكوليت. يعني الغرانولا كتشكل لنا السكوليت ديال البيطون. دونك هادو هما المواصفات اللي خصهم يكونوا في الغرانولا ديال البيطون. دوزو دابا للسيمون. بالنسبه للسيمون كيفاش غادي نختاروها؟ كاينين بزاف ديال لي كريتير، يعني على حساب لوفراج، على حساب علاش حنا كنقلبوا على لا ريزيستانس. الوغ يا بوكو دي كريتير دو شوا. دونك غادي نبداو بور لي بيطون كورون. بيطون كورون هما لو بيطون اللي كيتستعملوه بزاف في الباتيمون لي زوفراج دار، كيتسموا لي بيطون كورون.
pour les bétons courants كنستعملوا les 5 types de ciment يعني كنستعملوا ciment type 1 2 3 4 et 5 راكم عارفين يعني chaque signification ديال كل type de ciment. ciment 1 كتعني ciment Portland artificiel كنقولوا ليها CPA. ciment type 2 ciment Portland composé CPG. ciment type 3 ciment de haut fourneau كنرمزوا ليها CHF. ciment 4 ciment puzzolanique CPZ. ciment 5 c'est le ciment au laitier et aux cendres CLC يعني هذا درس اخر ديال لو سيمون راكم يعني قريتوه قبل دونك راك عارفين دو كوا يساجي. هادو بور لي بيتون كورون يعني البيتون اللي كيتستعمل بزاف يعني كنستعملوا هاد لي تيب دو سيمون. alors pour les bétons armés la classe de résistance 32.5 est au minimum retenue. بالنسبه للبيتون اللي سندخلو فيه الحديد كنستعملو سيمون لا كلاس دو ريزيستانس 32.5. نجيو دابا لي طرافو اون امبيونس اغريسيف. شنو هما لي طرافو اون امبيونس اغريسيف؟ هما لي طرافو اللي كيكونوا اون كونتاكت افيك لو فحال لو دو مير. هاد لي طرافو هادو شنو كنستعملو ciment pour travaux à la mer ou des ciments pour travaux en eau à haute teneur en sulfate. ونجيو دابا لو سيمون بronte naturel et le ciment alumineux fondu. هادو امتى يمكن نستعملوهم؟ يعني فاش يكون عندنا لو بيتون ديالنا يعني فيه دي ديفو ولا بغينا نصلحوه يعني تنستعملو هاد النوع ديال السيمون اللي كتسمى بronte naturel يعني كنستعملو بور لي ريباراسيون اي لي سيلمون يعني الا بغينا الاصلاحات اللي عندنا شي مشكل لي فيسوراسيون ولا شي حاجه كنقدروا نستعملوا سيمون بronte naturel et le ciment alumineux fondu. دابا شفنا لو سيمون غادي نشوفوا لو دو غاشاج. غادي نشوفوا نقراو لا définition. L'eau de gâchage est la quantité d'eau additionnée au mélange de ciment et de granulats lors du malaxage du béton. لو دو غاشاج هو الماء اللي تنخلطوا به البيطون ديالنا اللي تنخلطوا به السيمون والغرانولا اللي كنجمعوا به كاع هاد المكونات كيتسمى لو دو غاشاج. الوغ نشوفوا كيفاش خصو يكون عندنا هاد لو دو غاشاج. لا nécessaire à l'hydratation du ciment. Elle facilite aussi la mise en œuvre du béton. L'eau doit être propre et ne pas contenir d'impuretés nuisibles. Matière organique, alcali, l'eau potable convient toujours. يعني هاد لو دو غاشاج يعني كيسهل لينا يعني الاستعمال ديال البيطون كيهيدراتي لينا لو سيمون ديالنا ولكن ما خصناش يعني نستعملو يعني ماء اللي يكون فيه لي زامبورتي يعني فيه الوسخ يعني خصو يكون نقي. لو بوتابل كونفيان يعني نقدروا نستعملو لو بوتابل ونيفيتيو يعني لي زو اللي تكونوا يعني ني با بروبر اللي يكونوا فيهم لي زامبورتي هادو ا ايفيتي. alors il استعملنا يعني une eau de mauvaise qualité pourra avoir divers effets négatifs comme اشنو يقدر يوقع الى استعملنا ماء يعني de mauvaise qualité. اول حاجه diminution de la résistance mécanique يعني la résistance mécanique تتقل. corrosion des aciers d'armature يعني شنو توقع لينا هنايا الحديد ديالنا كيصدي الا كان عندنا ان بيتون ارمي alors الحديد تيبدا كيصدي. l'apparition des taches d'inflorescence à la surface. les taches d'inflorescence هما هادو انا خديت لكم هاد لي مور هادو تيبان لكم هاد لي تاش بلون كيبانوا يعني في المور كيتسموا لي تاش d'inflorescence. diminution ou accélération du temps de prise هادي راها باينه. ça veut dire que le béton يعني يقدر يتعطل باش يدير لا بريز
ou bien le contraire. لا فيديو غادي نوقف هنا، والتتمه ديال الكور يعني تكون في الفيديو الجاي باش ما يجيش لا فيديو طويل، وعاوتاني كتكون يعني صعوبات اخرى يعني في المونتاج في التيليشارجمون. لهذا التكمله ديال الدرس غادي تكون في الفيديو القادم. حاجه اخرى، كان خلى لي واحد الاخ خلى لي واحد الكومونتير قال لي هادشي اللي كديري مزيان، ولكن قلي شويه من اللغه الفرنسيه. راني كنحاول ما امكن، ولكن تيبقى الكور يعني كيتعطى باللغه الفرنسيه. لهذا كتشوفوني ديما تنحاول ندير يعني نبسط الاشياء سميتو ديما نقول لكم المرادفات يعني باللغه العربيه ولا بالدارجه باش كل شيء يقدر يفهم الكور. ولكن نصيحة مني، ولفوا ودنيكم على اللغة الفرنسية، ديروا مجهود باش تعلموا اللغة الفرنسية، لأنكم فاش غتاخدوا الدبلوم يعني فاش تبغيو تخدموا غادي تحتاجوها بزاف. لا ريداكسيون ديال لي مارشي. الوغ شنو غتقولوا لي ما يعني ما كنعرفوش الفرنسي ولا ما عنديش مع اللغه الفرنسيه؟ ما يمكنش يعني. هاد لا دوري ديال الفورماسيون استغلوها مزيان انكم تعلموا اللغه، انكم غادي تحتاجوها يعني في لو ميليو دو طرافاي، غتخرجوا للشونتي، غادي تبغيو تكتبوا بي في. الوغ هاد اللغه يعني مجبورين نتعلموها، ما عندناش لو شوا، فهمتي؟ الوغ كنتمنى لكم التوفيق، ولا عندكم شي تساؤلات خليوهم ليا في لي كومونتير.